ايه ده يا تيمون؟ ايه؟ هو ازاي واد زميل شكر في المدرسه ساكن في بيت زي ده؟ هو احنا مدخلين شكر مدرسه ايه؟ هو ده العنوان، المعادي فيلا 69. يا ابني انا فاكر انها كانت المعادي فيلا 96. مش عارف. طب تكلم تهاني ولا يا ابني ما انا لو كلمت تهاني يبقى احنا كده هنعرفها والواد شكر مش عايزه تعرف. طب خلاص، تعالى نخبط، ولو ما طلعش هو العنوان ندور على 69 ولا 96، مش عارف. يلا. ايه ده؟ معلش ممكن تقفلي؟ شكرا. ليه عملت كده؟ يا ابني دي واحده زي القمر، ازاي هتبقى ام واد اسمه بوظه؟ يا عم نخبط، طلع العنوان هو نخش، ما طلعش نروح العنوان التاني. اتفضل. ايه ده؟ ايه ده؟ ياما انا هخش كده. هاي. السلام عليكم. ازيك؟ دي شكلها هتضحك لنا. بص بدأت تكشر هنا. ايه ده بقى؟ ها؟ ايه ده؟ مساء الخير. اهلا بالرجاله. ايه امال اتاخرتوا ليه؟ اتأخرنا فين؟ هو حضرتك مستنينا؟ طبعا. مش برضو جايين عشان الشنطه؟ ايوه يا فندم احنا جايين علشان الشنطه، ويا ريت يعني ناخد الشنطه بهدوء كده ونتكل على الله. قوي بس نتعرف الاول. انا زعلان. انت اللي زعلان بعد كل ده؟ يعني احنا اللي لينا الحق وانت اللي زعلان؟ ها حلو. انا المعلم زكي زعلان. المهم سميح، هات الشنطه من جوه لوازمها. ايه لوازمها دي؟ تهاني بتحط زمزميه مع الشنطه لشكر. ايه ده؟ مين ده؟ ده الراجل اللي سرق منكم الشنطه. ده اللي سرق الشنطه؟ وده قد شكر؟ ازاي يعني يا تيمون؟ ده في رابعه ابتدائي، ده على الاقل في 6 ابتدائي. لا طبعا مش هو. معلش اتبهدل شويه، بس كان لازم يعرف غلطه. خلاص ما تقلقش، هو اتعلم مش هيتشقى تاني ومش هياخد شنط ولاد الناس. طمن حضرتك، الميتين ما بيسرقوش. ايه حضرتك؟ ده قتلوا يا بابا. يلا بينا نمشي بسرعه، يلا. اب بيربي ابنه وبيضربه بالنار، احنا ملناش دعوه خالص. في حاجه يا رجاله؟ هنستأذن حضرتك، ممكن نجيب حاجه من الموتوسيكل ونيجي بسرعه؟ لا يعني مش هتاخدوا الشنطه؟ طب احنا ممكن نتاكد انها شنطه شكر بس الاول؟ قوي اتفضل.